اجيت على الموت برجليك. الله يسامحك يا نسيم، أنا كنت جاي لعندك بدي أحكي معك جوز كلام. لا تحكي شيء، لأنه كل الحكي ما حيفيدك. أنا غلطان بحقك، غلطان بحق البيت اللي فته، وحقك برقبتي هي. بس أقسم بالله العظيم إني أنا صنت عرضك وشرفك. من أول ما فاتت أختك على البيت أنا طلعت منه، صرت نام برات البيت. أنا بدي أتجوز أختك على سنة الله ورسوله، إذا هي بدها تتم على ديانتها خليها على ديانتها. إيه شو عليه؟ أعطيني أختك بتنحل. شو عقيد؟ شايفك سكتت. احكي لكون. لا تحط حالك محلي، لأنه أنا ما بعرف شلون صارت القصة. بس معلش معلش، خليني أقول لك. حاج اللي أقول لك، اسحب شبريتك. ولك نسيم، أنا شاريك والله شاريك. ولك افهم بقى. ولك يا نسيم، خلينا نتصالح ولا يصير فيها دم. نسيم، قلت لك شاريك. ما بدك، ما في خلاص. خذ. طمني عقيد، مشي الحال؟ ايه سمعوا، مشي الحال مشي الحال. طيب شو صار؟ لا ما صار شيء، بس هيك اخذت وعطيت معه بالحكي، وان شاء الله يا رب هيك يكون فهم. ان شاء الله يا رب. يلا عن اذنك. انسى الايام.